السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير البنات. اليوم جيت نبارطاجي معكم واحد الغديوه غادي نديرها بهاد الخضره اللي شاطلين تاع الكسكسو. شاطلي السيمانه. انا ملوحاش واخا شويه دبالت، وهذا ملوحاش غادي ندير بها غديوه ان شاء الله. هانتوما واحد نصيص تاع البطاطا الحمراء ملوحوش، وانتوما غادي ندير به الغداء ان شاء الله للدراري. وانا راني درت الحيمه تقلاو مع شويه ديال الزيت، وانا نتوما الحيمه راه تقلا، درت عليها بصيله ودرت عليها العطريه وعارفين شويه خرقوم شويه مليحه شويه بزار سكينجبير، عارفين العطريه نتاعنا باش نقليو اللحم. انا مخلياتو يتقلا من بعد نرجع معكم. هاي البنات الحيمه تقلات، بصله ذابت، غادي نمرق. الخضيره ها هي غسلتها منقيه ومغسوله. هاهي لفت عندي 3 سوغ دو نافي هنايا، لا بول دور، لي نافي بلون اي لي نافي فيولي بلوتو. فوالا هانتوما. وهنا j'ai râpé de tomates que je rajouterai sur les légumes tout à l'heure. On se retrouve après les filles. Voilà les filles, votre plat est prêt. Vite fait avec les légumes qui restent dans le frigidaire. Voilà. الصحة والراحة.